من اكثر الحوايج اللي تيخرجوا على الدراري واللي ما تيخليوهمش يتبعوا الوالدين ديالهم هما التناقضات. ملي تيجيو عندي des parents تيقولوا لي حنا تنلزموا واحد القوانين على وليداتنا ما تيتبعوهمش. بغيتي تعرف علاش ما تيتبعوهمش؟ لانك انت براسك ما متبعش ذاك القوانين. تيقول لي بغيت ولدي يكون حنين مع اختو. واش انت حنين مع مراتك؟ واش انت حنين مع اختك، مع الام ديالك؟ بدا براسك ديما. ملي تتقول لي ولدي ما تايقش في راسو، واش انت تايق في راسك؟ ملي تتقول لي ولدي ما تيعجبوش الدين، واش انت متدين؟ وماشي غير متدين داك الدين يعني خاوي، غير تدير الصلاة بدون هدف بدون غاية. واش عندك واحد المعنى عميق من الدين؟ واش انت روحاني؟ واش كتخشع؟ لان الدراري ما تيعجبوهمش داك صافي شي حاجة غير قانون بدون سبب، خصك دير هذه القضية حيت خصك ديرها. لا، كيبغيو يفهموا، لان داك القوانين هكا صعاب بزاف، راه بحال الحجارة. واحد تيحس براسو هذا تي impose عليا بزاف د الحوايج هاد الوالد. حتى شنو تيوقع؟ يعني الضغط بدون سبب.